بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده الفيديو بتاعنا عن الكربوراتورات اللي بتعلق في البنزين. يعني في ناس كتير تقول لك في مشكلة في تعليقة البنزين. تمام؟ طيب كربوراتور، طب بيستم، طب سلك، طب الكلام ده كله احنا هنشرحه في الفيديو، وهنشرحه ازاي دلوقتي ايه مشكلة التعليقة بتاعت البنزين. ولما احل الباكرة ده ايه؟ قرب بالراحة كده. دي ليه التعليقة بتروح معايا، ولما بربط الباكرة التعليقة بتزيد معايا. هو المفروض الطبيعي بتاع الكربوراتور لما اربط الكربوراتور اربط الباكرة دي للاخر واشد عليها جامد، تمام؟ عشان ما تدخلش تراب وما تدخلش ميه، ما تدخلش اي وساخه للكربوراتور من جوه تاثر على البستم بتاعه. طب لما اعويه شويه البنزين بيظبط معايا، تمام؟ ويعدل معايا ويبقى التعليقه تخف معايا. طب هي دي كده عالجنا المشكله؟ طب صلحناها؟ لا، ركز معايا في الفيديو دوت عشان اقول لك المشكله فين، عشان ما تغربش فلوسك على الفاضي. تعالى معايا. طبعا احنا اتكلمنا دلوقتي بره وقلنا الباكره عشان خاطر بس ان احنا نشرح لك تبقى انت فاهم القصه كويس. قلنا التعليقه واتكلمنا عليها بره. طيب لما نيجي للتعليقه هنبص دلوقتي اللي احنا لما نقول لك التعليقه والكلام ده كله، واحد يقول لك البستم ده بيعمل تعليقه، تمام؟ لا، ده غلط، ما يعملش تعليقه، ما علقش. احنا قلنا لو الكربوراتور علق معاك في دوسه البنزين وبتحل الباكره بيتهوي معاك شويه وحالا بتعلق تاني، التعليقه كلها بتبقى منين؟ واحد هروح اغرم بستم زي دوت ب 140 جنيه مثلا ولا ب 150 جنيه وهركبه وهيبقى تعليقه البنزين زي ما هي، تمام؟ طيب هغير الابره برده زي ما هي، هغير عوامه، الكلام ده كله ما بيبقاش مشكله في العوامه ولا في الابره ولا في الكربوراتور ولا في الاخر ده كله. مشكلتك فين؟ مشكلتك هو الكربوراتور بيبقى له عمر انفرادي. الالمونيا بتاعت الكربوراتور ديت من كتر سخونيه الموتور والبنزين بتاعه الساعه بينزل، الكلام ده كله الالمونيا نفسها بتقفع من جواها، او بمعنى اصح بتعمل عمليه كمشان في الالمونيا، فبتبدا الكربوراتور نفسه بيأثر على الالمونيا نفسها، بتأثر على الكربوراتور. اصبح ان هو عامل زي عمليه تنفيذ او تهريب بنزين، او تهريب مثلا ان هو يحكم الهواء بتاع الكربوراتور كويس، ما عادش بيقدر يقفله اللي هو 100% عشان خاطر مزود بنزين واسيب، يقفل بسرعه ينزل على الصلاصيه تاني بسرعه. فاصبح ان كل دوت بيأثر على دوسة البنزين وبيخلي الماكينه تنسرع منك في الصلاصيه، ازود بنزين بتعلق وادوس وارجع. طيب لما الكربوراتور عندي، عشان نلخص عليك الحوار، لو الكربوراتور عندي علق معايا في دوسة البنزين ولازم اشخط في البنزين عشان ترجع تاني على الصلاصيه، ما تحاولش خالص الكربوراتور على طول عشان ما تصرفش فلوس على الفاضي. غير كربوراتورك على طول عشان ما تغربش بستم او سلك بنزين بجرابه او وفي الاخر هتجيب الكربوراتور. في ناس تانية برضو اقول لك اطلع الابره ديت، تمام، واشيل الورده اللي جوه احطها الورده اللي تحت وابدا مش عارف اشد السوسته والكلام ده كله ده في الفاضي. يقول لك اصل هي بتظبط وبرضه مش عارف ايه وبترجع. طب انا ارجع احب اقول لك لو اللي انت عملته ده ان انت تطلع الابره دي وتشيل الورده بتاعتها تحطها ورده تحت وتشد السوسته تحطها فوق، لو هي صح زي ما انت عملتها او بتقنع بيها الزبون، كانت هي نزلت، او اللي صنع الكربوراتور او اللي عمل البستم نفسه او الشركه اللي صنعته كانت حطت لك الورده تحت وحطت لك الورده فوق، وما كانتش خلتك تعبت انت، وكانت وفرت عليك المجهود اللي انت عملته لو انت صح. طبعا كل حاجه بتنعمل بادق، نسبه ادق 100%، فالناس دي مش هتعمل حاجه ترجع انت تعدل عليها او تعمل حاجه ترجع هي بايظه عشان انت تصلحها. لو انا هعمل حاجه وحشه كنت انا صنعته، لو انا هعرف ان انا اعدل بنسبه، في حاجات احنا نقدر نعملها وفي حاجات ما نقدرش نعملها، لو انا اعدل بنسبه 100% ورا منهم كنت انا صنعت ده. لو صنعته يبقى انا كده اقول ان انا 100، او انا عملت واحد زيهم يبقى انا كده بقيت صح، انا ممكن اعدل عليهم. لكن احنا اخرنا احنا بنحل وبنربط وبنعمل زي ما هم بيعملوا، احنا بنعدل وراهم. لا، احنا بنحل ونركب وراهم. فما فيش واحد يطلع يقول لك انا رقم واحد، انا رقم اثنين، انا رقم ثلاثه، مفيش الكلام ده. احنا كلنا في الاول وفي الاخر ماشيين تحت رحمه ربنا وفضل من ربنا سبحانه وتعالى علينا ان هو بيلهمك او مديك موهبه ان انت تعرف تحل حاجه وتربطها تاني وتظبطها كويس، بس ما نغرمش زياده عن اللازم. فاصبح ان الكربوراتور قلنا تعليقه يبقى كربوراتور على طول عشان ما تخترعش وما تكلفش الزبون. والفيديو اللي ان شاء الله مهم جدا عشان ابارك لكم بالنسبه للسنه الجديده، نعمل لكم فيديو حلو، واستنونا ان شاء الله الفيديو الجاي.